كيفكم؟ رجعت لكم فيديو جديد، vlog جديد وفيديو جديد. اليوم حابة عملته روتيني خاص تبعي بعد الحمام. مثل ما شايفين شعري مبلول وصرت انضف. فاليوم حابة اعملكم هيك روتيني بعد الحمام واورجيكم هيك اشياء وندردش مع بعض ونساوي كمان شعراتنا. فقبل ما نبلش لا تنسوا تحطوا لنا like و share و subscribe وتعالوا معنا. شي بعمله اكيد يعني نمشط شعراتنا. انا بحب مشط قسم، يعني هيك قسم قسم عشان المشط كله مع بعض. هلا ليلاس بعد ما تخلص شعرها دائما بتيجي لعندي مشان احط لها عليه سيروم، هيك بيطري الشعر وبيروح هيك شوي النفشه. انا رح احط لها اياه، وهي اليوم حابه تستخدم هاد وتعمل موديل لشعرها. هاد اكيد كلكم بتعرفوا. لنشوف شعراتها كيف بيطلعوا فيهم. يلا جاهزين؟ يلا يلا. هلا خلصت؟ يلا ساوي انا. بسم الله الرحمن الرحيم. لعبتوني. شغال الفيديو بدوننا؟ شغال الفيديو بدونكم. وينكم انتم ما مبينين؟ هاي مو قناة ليلاس، بس هي اسمها يوميات لولو كوكو والعائلة. والعائلة. انا حبيت اعملها روتيني هيك بعد الحمام. هو لازم ما نساوي ولا فيديو بدون بعض، لازم دائما على طول مع بعض، هيك المتابعين متعودين علينا. مو قدومي؟ لا. okay. امي لذلك رح نعمل مقدمة لحالنا. مرحبا. امي hi guys بنقول لحالنا. Hi guys، كيفكم؟ جايلكم فيديو جديد. روح قدومي معي. جديد وفيديو جديد. ما بدها؟ اليوم الفيديو عبارة عن حنساوي لها شعراتها لليلى. ايه نحن حنساوي لها شعراتها. لا ماما، لا أبدا ماما، أنا قلت لك أنت. الله يرضى عليكم، ريحتوني من هالمهمة. يلا. ما بدي ماما. مشطوها مشطوها زبطوها. مو شي. تجرحيها كوكو. يلا بنشط لك غراتك، بدنا نشط لك غراتك. انا عندي فكره كوكو، تعي انت صوري، خليني انا احط لها على شعرها سيروم قبل ما ينشف. لازم وقت نحط سيروم على الشعر يكون شوي مرطب. لا انت ما تشور، لا please انت ماما، انت ما رح تعرف تحمل الكاميرا. okay قول لهم حط او okay قول لهم حطوا like لقدومي واشتركوا بقناة قدومي الصغير. منك. لا لا تزعل. ماما قليلة. طيب شوف صار، استني شوي. شو عم تعملوا؟ تخينة كثير ماما، والله انا تخينة. عم نظبط لها. لا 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 روحوا، شكرا لكم عذبتوا حالكم. روحوا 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 روحوا. ييه wow ليلى، ليش شكلي؟ Wow طلعت زريعة. طلعت تشبه الزريعة. خلص انت امسكي وانا راح اظبط لها شعراتها. يلا فكرة حلوة. يلا علينا. ليش انت؟ لا لا ليش؟ ما بعرف. Okay هلا شو بدنا نعمل؟ اعطيني مشط ماما. Okay هلا بعد ما رطبنا لها شعرها بالسيروم، رح نجيب الغرة تبعها. شو رايك اصلك اياها؟ لا. هلا رح نثبتهم بهدلون، ورح نثبتها بهي. وين بدنا نحطها يا حزركم يا فزركم؟ هيك. هيك. نرجع نعملها هيك، ونرجع نعملها هيك. وهلا هيك خلصت شعراتي. يسلموا ايديكي ماما. الله يسلمك، ان شاء الله تكون النتيجة حلوة. ان شاء الله. فهلا عم يوجعوكي شيء، مضايقينك شيء من هون من هون؟ هلا شوي يعني، هو عادي يعني. هلا بتتعودي عليهم. Okay بتعود. ايه ف guys بدي اورجيكم انا شو بستعمل لبشرتي وشو انا ليه عم تضحك علي امي؟ منظري بضحك. تضحكي عليها؟ ايه منظرك كثير بضحك. فرح اورجيكم شو بستعمل لوشي وشو بستعمل اشياء بعد الحمام. فاول شي بستعمله هو مالها تعرق. واكيد ما بننسى deodorant. ايه و اكيد رح نرطب هيك ايدينا ووشنا. هذه يا حلوين اللي اصغر مني او اللي بقدي، بدي اقول لكم انه اهم شيء عندكم كبنات، كهيك يعني بنات حلوين وهيك، لازم تكون على طول ريحتكم نظافة، جسمكم ريحته نظافة، يعني كل شيء كل شيء، وشعركم ريحته كمان نظافة، ما هيك انه ريحتكم انه بشعة وهيك. ولا تنسوا كمان انه النظافة من الايمان، حافظوا على نظافة جسمكم وشعركم. انتوا بتعرفوا اذا واحد بيتوضى 5 مرات باليوم شو يعني؟ يعني هي لحالها نظافة، يعني 3 مرات الوش، يعني بكل وضوء بتوضيه 3 مرات، الوش والايدين وكل شي هون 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 والاجرين، يعني كتير يعني شي حلو. نحط نيراس بتحط من العطر هيك يا دوب يا دوب، بتخاف كتير على عطرها. بنحط هيك ايدينا هون، شوف شو بنعمل، لانه خلص بنعمل هيك، بنعمل هيك وبنعمل هيك. لا تحطي على وشك، ما تحطي على وشك، مشان شو؟ مشان انه ما تبوسوني يكون ريحتي حلوة. ماشي هاتي بوسة. هلا نعمة الإسلام ونعمة النظافة، لأنه ما في أحلى من النظافة. وكمان لا تنسوا إذا أنتوا كنتوا ريحتكم طالعة، ريحة شعركم طالع، يعني أكيد ما لازم تجيبوا عطر وتبخوا على عطر أو تبخوا deodorant، لا، يعني ريحتكم طالعة no no no. يعني انه وقت تكونوا انتوا وسخين، يعني متوسخين، ما تحطوا عطر، لانه العطر بيتفاعل مع الوسخ وبيطلع ريحه غير شكل. يعني بتصير عطر جديد. فالنظافه اهم من انه الوحده تتعطر. هو العطر بيجي اخر شيء، انه الوحده حابه انه يكون في لها ريحه حلوه وكذا بتتعطر، بس النظافه اهم من العطر. يعني العطر ما له علاقه بالنظافه. يعني على قليله يعني تحمموا مرتين بالاسبوع. ايه تمام هيك. اول شيء حنرطب وجهنا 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 وجوهنا. بحط هيك نقطة هون نقطة هون، أساس نقطة هيك كترتي. كل ما كترتي كل ما كل ما حوليت حوليت كل ما حلليتي، كل ما كترنا كل ما أحلوينا. صرت أحكي مثل بناتي. حلوين. فبنعمل ستي أنفك. هي نقطة ليلاس، هي نقوطات. نقوطات؟ ايه نفس الشيء. ايه وعلى فكرة لازم انتو على طول تفرشوا اسنانكم المساء والصبح، مشان ما يكون ريحة تمكم طالعة وهيك، بكون هيك نظافة. بعدين بصيروا اسنانكم بيض مثل اسنان ليلاس. اي مو مصطفى. طبعا لازم الواحد يفرش اسنانه قبل النوم وبعد النوم، قبل الاكل وبعد الاكل. okay هيك هلا رطبنا وشنا. هلا حط كريم الايدين. او لكم ايه لا، اول شي خليني احط اول شي للتم مشان ما هيك يصير وش ايدينا هيك انه بيزحلط اشياء منه. ايه. okay ماما انا كمان بدي اساوي مثله. بدك تعملي روتين؟ انا اذا المتابعين عجبهم هذا الفيديو وعجبهم انه هيك نعمل روتينات بعد الحمام، كتبوا لي لاعمل مرة لكارمن ومرة لإيميلي. guys please عجبوكم هذا الفيديو؟ please عجبوكم. لكم جاي ايام على الشتوية، فلازم اكيد ترطبوا تمكن انه بيقشب كتير وهيك بصير هيك يا الله الشعور شو كتير كتير مزعج الشعور. كمان الايدين كمان لازم ترطبوه بالشتوية اكتر شيء، لانه بصير كمان هيك كله احمر، بصير كله احمر وشو اسمه مقشب وما بعرف شو، فبترطبوه. انا اول ما خلصت حمام بكون هيك على الوضوء وهيك، فصليت دغري الظهر. فكمان انتو الله يرضى عليكم ما تنسوا الصلاة، لانه الصلاة اهم من نظافتكم، اهم من دراستكم، اهم من شعركم، اهم من كل شيء. واصلا اذا بدكم يعني اذا بتصلوا يعني الله بيوفقكم بكل شيء. وهلا اللي ما لها مصلية تقوم تتوضى وتصلي، وحطوا هلا like، وحطوا لها like لليلاس. طبعا يا بنات يا حلوين، الصلاة اهم شيء بالدنيا، حافظي على صلاتك، رب العالمين رح يوفقك بكل حياتك. اي والله. okay guys، هذا حوقف فيديو معكم وارجع لكم بكره الصبح عشان فك شعراتي. bye، بحبكم كثير. صباح الخير، كيفكم؟ هلا صار الصبح، بس اورجيكم نتيجة شعري. بس قبل ما اورجيكم بدي اورجيكم برا اول شي. تعالوا شوفوا، شوفوا برا guys. oh my God، عتمة عتمة، كان على طول هيك دغري يطلع الشمس يعني. ف المهم هلا صار وقت اني فك شعري، رح اجيب المراية لانه الكاميرا كثير صغيرة هون. وهلا صار وقت اني نفكها، بس اول شي بدي اورجيكم انا كنت حاطة هي وانا نايمة، فما نكشوا. لبست اواعي كمان. هذا هو cute. So وهلا وقت اني نفكه، ما بعرف وين بدي ابلش على فكرة. اخ كتير وجعني فكرة. okay فكيته، بسم الله بسم الله، والله خايفة guys. هلا قديش الساعة؟ ما بعرف، يمكن الساعة 6:30 هيك شي. اوه شكله ديجي حلو، يعني ديجي حلو ان شاء الله ان شاء الله. و guys لكم ليش لبست هاي، اكيد كلكم بتعرفوا، بس بدي البس هاي بالليل عشان ما يتكشوا واضطر المشطن يعني، واذا مشطت رح يروحوا كل شي يعني. ف فك هاي. اوه okay اي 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 ست فك هاي، بس فك هدول يلا مبلولين. Oh my god حلو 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 حلو. okay فكوا هيك. Wow oh my god اي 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 شو صاير لي؟ okay خلينا نفك اول شي هاي. Oh my god guys، oh my god، هي اول مرة بروح بهذا ال look بالمدرسة. يا هاي ما زبطت بالمرة هاي. اصلا ما بحب هدول الزرق، بحسهم ما بيفوتوا شي. طنين هاي يا لازم مشطة اسوي لي الشغلة. بس اول شي بورجيكم هون. Wow guys wow. خلينا نعمل له هيك، بعدين بدي افردهم. شوف شلون بيطلع شكلهم. اي اي wow كتير حلو. Okay خليني اول شي اسوي الغرات. نحاول مش طبيعي. Sorry ماما، ما عندي غير هالحل. يا كل فكرة انه الغر رح يطلع احلى شي، طلع بالعكس. افكر انه ما زبطوا اليسون او اششوران، انا اكيد ما حاروح هيك يعني اروح على المدرسة. يا okay خليني مشطة هيك. طب اكيد بدي اقدامه هيك خفيف، اكيد رح يخرب كل شي. رح نحطه هيك. الله شو صار شكلي غريب هلا. Okay رح نحطه بهاي ونخليه لماما تفيق وتشوف لي شو بدنا نعمل. يعني انا فقت من اول من الكل guys، انا بحب افيق من اول بالكل. بابا فيقني فبترك اخواتي شوي. Wow إيه؟ حلو guys، كتير حلو، رائع رائع. بس بدي افرد افرد يعني انه اطخ وارفع. استنوا guys، استنوا استنوا. Okay شوي طولت هلا صارت مكوتة، بس okay. بسم الله، 1 2 3. Wow yes. وبرجع لكم كمان مرة تانية. Okay تعالوا شو على بغرتي. اوه هلا خلصنا الفيديو. لا تنسوا تحطوا لنا like و share و subscribe، تشتركوا بالقناة التيك توك وسناب شات، انا بسناب شات بعمل لكم هيك اشياء. ف bye.